السلام عليكم. لكل حادث سبب خارجي أدى لحدوثه. فزي ما قلنا في الفيديو اللي فات، لا يمكن مثلا الفيديو اللي انت بتتفرج عليه دلوقتي ان يكون اتسجل لوحده. اكيد في حد سجله. ولا يمكن يكون طلع على اليوتيوب لوحده. اكيد في حد رفعه على اليوتيوب. كلام منطقي ومش محتاج واحد علامة او فهامة علشان يستوعبه. لكن للأسف بقى في ناس بتكابر في حاجة زي كده. وده مبدأ السببية اللي هنتكلم عنه النهاردة، فتابعونا لآخر الفيديو. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. مبدأ السببية مبدأ فطري وواحد من المبادئ العقلية الأولية اللي اتكلمنا عنها الفيديو اللي فات. وكل اللي نعرفه أو بنفكر فيه وكل العلوم التجريبية مبنية على مبدأ السببية. علشان كده أي عاقل في الدنيا بيؤمن بالمبدأ ده بغض النظر الشخص ده مؤمن بوجود الله ولا لأ. وإنكار مبدأ السببية هو نسف لكل العلوم التجريبية اللي احنا اكتشفناها لحد دلوقتي، وإنكار لكل اللي نعرفه عن الواقع اللي احنا عايشينه بما فيه وجودنا نفسه، أو إن أنا بتكلم معاكم دلوقتي في الفيديو ده أصلا. فتخيل كده انت ماشي في الصحراء ومفيش اي حد حواليك من اي اتجاه، وفجأة لقيت تليفون موبايل على الارض. فبديهيا كده هتقول اكيد في حد كان هنا وساب التليفون ده. ولو انا قلت لك لا يا عم مفيش حد جه، ولا في اي حد جاب التليفون ده، ولا في حد صنعه اصلا، ده اتعمل لوحده من تجمع ذرات الرمل مع بعضها، هتقول لي يا اما انت اهبل يا اما بتستهبل. المثال ده بقى ممكن نطبقه على الكون اللي احنا فيه. ما دام الكون نفسه حادث يبقى ليه تاريخ الحادث ده حصل فيه، يعني ليه بدايه، وما دام ليه بدايه يبقى ليه خالق خلقه. وعلشان كده كتير من الملاحده والفتره قريبه ولحد يمكن 30 سنه فاتوا كانوا بيتمسكوا بنظريه ان الكون مستقر ملوش بدايه وموجود من ما لا نهايه، اللي هي الستيدي ستيت او الستاتيك ستيت ثيوري. وده شيء اصلا غير منطقي. ولكن الملحد كان بيتمسك بالنظريه دي كانها حقيقه ثابته برغم عدم منطقيتها، لانه ببساطه لو اعترف بوجود بدايه للكون هيبقى لازم يعترف بوجود حادث، وبالتالي بوجود محدث، وبالتالي بوجود اله. والنظريه دي بالذات طلعت مخصوص علشان تواجه اللي اكتشفه ادوين هابل عالم الفلك المشهور، واللي تلسكوب هابل اتسمى على اسمه. هابل اكتشف ان الكون بيتسع بسرعه وبتسارع عالي جدا، وان ده معناه ان في انفجار كبير حصل هو اللي تسبب في نشأة الكون. والكلام ده اكده بعد كده سنه 1964 عالمين الفيزياء والفلك ارنو بنزيوس وروبرت ويلسون، واطلقوا اسم البيج بانج او الانفجار الكبير على النظريه ديت. واللي بيقولوا فيها ان الانفجار الكبير وبدايه الكون حصلت من تقريبا 13.7 مليار سنه فاتت. لكن برضه فضل الملاحده تعاند وتكابر لحد لما امريكا طلعت قمر الابحاث الصناعي كوب سنه 1989، اللي بالفعل قدر يقيس وبارقام دقيقه جدا الاشعاعات الناتجه عن الانفجار العظيم اللي هابل وبنزيوس وويلسون اتكلموا عنه. ساعتها بهت الذي كفر. لكن بدل ما الذي كفر ده بقى يؤمن بوجود ربنا، لا، برضه طلعوا الملاحده بنظريات جديده علشان يخرجوا من اشكاليتهم ان في خالق للكون، زي نظريه الاكوان المتعدده اللي هي المالتي فيرس، ونظريه الاوتار السترينج ثيوري، اللي بيسلموا فيها ببدايه للكون علشان خلاص ما بقوش عارفين ينكروا الحقيقه دي. بس راحوا قايلين فيها بس مش ربنا اللي ابتدى الكون اللي احنا فيه ده، في كون تاني هو اللي بدأ الكون اللي احنا فيه، او في اكوان مختلفة اتكونت بالصدفة، كل كون كون الكون التاني، الكون ده بيكون الكون ده، وحاجة لخبطة خالص وكلام فارغ ما فيهوش اي اساس من الصحة، ولا بيعرفوا يثبتوه ولا اي حاجة من دي. ده غير النظرية اللي الملاحدة رجعوا يروجوا ليها الكام سنة اللي فاتت عن طريق بعض الجهلة، وبرغم كل الردود واثباتات بطلانها من اكتر من 1000 سنة. والخرافة دي بتقول ان الارض لا نهائية وملهاش لا بداية ولا نهاية. وطبعا نفس الاشكال، لو الارض لا نهائية وملهاش بداية ولا نهاية معنى كده ان الارض ليس لها خالق. ولو قلت لا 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 الارض لا نهائية وملهاش لها بداية لكن ليها خالق، الملاحدة بقى كده ما هيصدقوا وهياخدوك كده في حتة تانية خالص. علشان بس نفهم خطورة الاعتقادات الباطلة اللي زي دي ممكن توديك لفين. وهنبقى ان شاء الله نخصص فيديو نتكلم فيه عن الكام نظرية دول. عالم الفيزياء الفلكية المعروف نيل ديجراس تايسون، واللي هو واحد من اشد الملاحدة الموجودين على الساحة النهاردة، بيقول في كتابه الفيزياء الفلكية للناس المستعجلة، ده اسم الكتاب، Astrophysics for People in a Hurry. بيقول في البداية من 14 مليار سنة الفضاء كله، كل المادة وكل الطاقة اللي في الكون اللي نعرفه كانوا متركزين في حجم أقل من 1 تريليون من حجم النقطة اللي موجودة في آخر الجملة دي. كلام تايسون ده بيفكرني بالآية الكريمة: أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. رتقا يعني كانوا كتلة واحدة ملتصقة ببعض جدا، وبعدين اتفتقوا يعني اتفصلت أطرافهم عن بعضها، يعني فرقعوا أو انفجروا. الكلام اللي علماء الفيزياء والكونيات يا دوب اللي اخيرا اعترفوا بصحته من 30 سنه بس،
القرآن قاله من أكتر من 1400 سنة. لكن تايسون نفسه بتلاقيه دايما في كلامه بيتمرجح بين إن الكون اتخلق من شيء صغير جدا، نقطة صغيرة يعني، ومرات يقول إنه اتخلق من فوتونات، وأحيانا تانية يقول إن الكون اتخلق من لا شيء. وموضوع الكون اتخلق من شيء أو لا شيء، الملاحدة بيعتبروه نقطة محورية لنفي مبدأ السببية، وبالتالي طبعا نفي وجود إله، وهنوضح إزاي كمان شوية. وعموما عند الملاحدة بيخليهم بدل ما يؤمنوا بالله يروحوا يستعملوا أساليب مختلفة علشان يخرجوا من حتمية وجود خالق، زي الثلاث أمثلة اللي هقولها دلوقتي. أول حاجة، لسه في بعض الملاحدة لحد النهاردة للأسف مش راضيين يقتنعوا ببداية للكون، برغم كل الشواهد والإثباتات الفعلية والحسية لوجود بداية واعترافات معظم العلماء الملاحدة نفسهم. لكنهم طبعا لو اعترفوا ان الكون ليه بداية يبقى ليه مبدئ، وعلشان كده بيكبروا ويقولوا ان الكون ده موجود من ما لا نهاية. وطبعا مفيش عاقل يقول الكلام ده، لان لو وجد من ما لا نهاية يعني انه ما اتخلقش اصلا. ربنا بيقول وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده. والمثال الثاني، في ملاحدة تانيين زي تايسون وهيتشنز وداكنز وغيرهم بيسلموا ان في بداية للكون، بس بتلاقيهم بيقولوا ان الكون اتخلق بالصدفة من لا شيء، وان الانسان برضه نشأ صدفة وتطور بنظرية داروين لحد ما وصل للشكل اللي احنا شايفينه النهارده. طب ايه اللي كان موجود قبل الكون؟ يقول لك لا شيء، يعني لا شيء خلق شيء. وطبعا ده برضه كلام غير منطقي خالص. ممكن شيء يخلق شيء، او شيء يخلق لا شيء، اما لا شيء يخلق شيء ده كلام مش طبيعي خالص يعني. ربنا بيقول أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. الملاحدة دول بيدعوا إن الكون اتخلق من لا شيء، وبالتالي بيزعموا إن مفيش خالق للكون، مع إن مفيش إشكالية خالص إن الكون يكون اتخلق من شيء أو لا شيء. إحنا كمسلمين ما تفرقش معانا النقطة دي خالص. لكن بعض الملاحدة بيستعمل منطق اللا شيء ده علشان يشكك في مبدأ السببية نفسه، وطبعا بيقع في إشكاليات أكبر بكتير، وبيضطر يخش في سفسطة ملهاش أي منطق ولا أي 30 لازمة. النوع ده بقى بيبقى في الأغلب عارف كويس إنه بيكابر وخلاص. واحد بيرفض ضروريات العقل، هتكلمه إزاي؟ إذا كان كتير من عتاولة الإلحاد نفسهم ما بيقدروش ينكروا السببية علشان الناس ما تضحكش عليهم. ولو انت شفت واحد ملحد حاسس انه مش بيكابر، يبقى لازم تكلمه الاول عن المبادئ العقليه الاوليه قبل ما تناقش معاه اي تفاصيل. ومثال عنده النوع ده من الملاحده الفيزيائي لورنس كراوس، اللي يعتبر عتو الحاد مشهور. حاول كذا مره ينكر مبدا السببيه في موضوع اصل الكون. قال في كتابه الكون من لا شيء A Universe from Nothing ان الكون مش محتاج سبب يوجده، وان في الفراغ اللي خارج الاكوان ممكن واحتمال ان الاكوان تتكون فجاه من ولا شيء pop into existence from nothing حسب وصفه، وان الكون بعدها بياخد وقت وبينتهي. وكراوس اللي هو بيدعي دايما انه بيستشهد بالعلم، كان من باب اولى بدل ما يتكلم عن احتماليه ظهور الكون فجاه من العدم كان يقول لنا شاف الكلام ده فين. انا بستعمل منطقه، مش انت اللي بتقول العلم مبني على التجربه والملاحظه. طيب هو جرب النظريه دي فين او شاف الموضوع ده بيحصل فين؟ ما حصلش طبعا. لا هو شاف حاجه زي كده ولا اي حد غيره في الدنيا عرف يشوف حاجه زي كده. عالم الأحياء ستوارت كوفمان قال في كتابه في البيت في الكون at home in the universe أي شخص يقول لك إنه يعرف إزاي بدأت الحياة على الأرض من 3.5 مليار سنة يا إما أحمق أو نصاب. سبحان الله. إحنا بقى يا كوفمان ويا ستراوس بنقول اللي قاله ربنا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. وعموما لو حتى فرضنا مجازا ان موضوع الكون اتخلق من لا شيء، ده صحيح حسب كلام تايسون او كراوس، مين اللي قال ان لحظة بداية الكون ولحظة انتهائه بتنفي السببية؟ السببية عبارة عن سبب بيؤدي لنتيجة cause and effect. انتوا ما جبتوش حاجة جديدة، انتوا شرحتوا النتيجة وما جبتوش سيرة السبب، شرحتوا احتمالية ازاي ممكن يكون الكون ابتدى، مش ايه السبب اللي خلاه يبتدي. طب هنقول الكون ظهر فجأة popped into existence، ماشي، ما جاوبتش على السؤال مين اللي خلاه يظهر فجأة ويبوب into existence. علشان كده انا قلت من شوية انا ما عنديش مشكلة كمسلم ان الكون يتوجد من لا شيء او من العدم. ربنا بيقول اوليس الذي خلق السماوات والارض بقادر على ان يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. ايه المشكلة ان الكون يظهر فجأة في جزء من الثانية او في وحدة قياس زمنية احنا ما نعرفش نقيسها اصلا، او انه يكون اتخلق في اطار خارج نطاق الزمن اللي احنا فاهمينه؟ ما احنا بنقول انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. بقالنا بنقول الكلام ده من اكتر من 1400 سنة، ويجي واحد تاني زي داكنز ده يقول لك ان الكون خلق نفسه. طب منطق ايه ده بالله عليك؟ زي ما اقول لك الكمبيوتر اللي قدامك ده مين اللي عمله، تقول لي لا ما حدش عمله ده هو عمل نفسه. يعني ايه الكلام ده؟
وفي برضو النوع الثالث من الملاحدة اللي بيمشي وراك في مبدأ السببية علشان قال يعني يوقعك في السؤال اللي غير منطقي أصلا، اللي هو طيب مدام كل شيء ليه بداية يبقى ليه خالق، أو كل حادث ليه سبب، يبقى استغفر الله العظيم يعني مين اللي خلق ربنا؟ ودي كانت نقطة محورية في كتاب وهم الإله بتاع داكنز. والسؤال ده أصلا غير منطقي ومليان مغالطات، لأنه أولا بيفرض أن الله مخلوق، وحاشا لله طبعا أن يكون كذلك. أما إذا كان داكنز بيتكلم عن الآلهة المخلوقة فكلامه صح، الآلهة المخلوقة دي فعلا وهم، لأنه الآلهة اللي موجودة في الدنيا دي كتيرة. عندك الأصنام، آلهة الإغريق، آلهة الهندوس، آلهة المجوس إلى آخره، كلها آلهة مخلوقة وهمية. ولكن في إله واحد فقط هو الإله الحق، وهو الله الصمد الذي لم يلد ولم يولد، الخالق الذي لم يخلق. انت ما جبتش جديد. الآلهة الوهمية القرآن من أكتر من 1400 سنة اتكلم عليها وقال إنها وهمية، واتكلم عن المشركين في قريش وغيرها. مش ده يا داكنز اللي احنا بنتكلم عنه. احنا بنتكلم عن الله الذي في السماء، إله هذا الكون، إلهي وإلهك حتى لو ما كنتش بتعبده أو مقتنع بوجوده. ربنا بيقول ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ده غير ان سؤال من خلق الله ده بيدخل صاحبه في إشكالية التسلسل اللانهائي اللي هو الانفاينايت ريجريشن، لأن زي ما قلنا علشان الشيء يحصل لازم يكون له بداية. يعني مثلا لو أنا جيت قلت لك الموبايل اللي معاك ده جبته منين؟ هتقول لي جبته من التوكيل. طب والتوكيل جابه منين؟ جابه من المصدر اللي في الصين. طب والمصدر اللي في الصين جابه منين؟ هتقول لي جابه من المصنع. طب والمصنع جابه منين؟ هتقول لي ما فيش حاجة اسمها المصنع جابه منين، هو اللي صنعه. ما فيش حاجة كده، يعني خلاص هو ابتدى من هنا. لازم هتلاقي للتليفون ده نقطة بداية. ولو ما فيش نقطة بداية وقعدت تشوف التليفون ده جه منين بتسلسل لا نهائي، ايه اللي هيحصل؟ ما فيش حاجة هتحصل. عمر ما التليفون هيتصنع ولا عمره هيوصل لإيدك أصلا. وده اللي اسمه التسلسل اللانهائي او الانفاينايت ريجريشن. ربنا هو المبدئ، هو الاول، مفيش حاجه قبله. سؤالك ده زي ناس دخلوا سباق وواحد طلع الاول وجاي انت تسالني مين اللي قبل الاول. مفيش كده، الاول هو الاول ولله المثل الاعلى. فالثلاث انواع من الملاحده او المشككين دول زي ما انت شايف انكارهم غير منطقي، وفي اغلب الاحيان بيبقى ناتج من عندهم كبره مش اكتر. الفيزيائي الروسي عالم الفلك واستاذ علم التطور الكسندر فيلينكن في كتابه أكتر من عالم في واحد أو Many Worlds in One بيقول لم يعد بإمكان علماء الكونيات الاختباء وراء إمكانية وجود كون أبدي في الماضي، لا مفر، عليهم أن يواجهوا مشكلة أن للكون بداية. وده واحد مؤمن إيمان قوي بالداروينية وبتعدد الأكوان، ضيع 30 سنة من عمره تقريبا علشان في الآخر يطلع يأكد حتمية بداية للخلق. سبحان الله، هو شاهد من أهلها. وطبعا مدام في بداية للخلق يبقى أكيد في خالق، ولو حسب كلام الملحد مفيش خالق، أمال أنت جيت منين؟ والأرض دي كلها والسماء اللي أنت شايفها دي جت منين؟ أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون